شحال هذا. دوك دقيقة برك نعطيكم les modèles، نعطيكم les prix اختي. دقيقة يطلعوا شوية برك نبدا ان شاء الله. toujours انا الاولى، مرحبا بك اختي. السلام عليكم. وعليكم السلام. هيا نطلعوا خير ربي، بسم الله. نبداو بال bottes اللي حطيته صباح. هاو الحق ديال هذا وين فيها ال marron، فيها بيج طابة هذه، وفيها ال marron وجيب ال pochette، la semelle عالية بصح خفيفة. فيها rose clair. السلام عليكم. وعليكم السلام اختي. في ال gris هكذا، فيها مكياج. ابدا ب les Converse، دوكا ندور عليهم الكل اختي. بسم الله، ربي يحفظك. قلنا مكياج وفيه noir toujours. هذا يدير 250 الف. هذه la mode تاع السنة تاع فيه ال pochette، و normal نهار الحد ثاني وكاين موتيفات جدد فيه. سبادي تاع البنات كاين بزاف حوسوا عليه. كاين فيه هذا الموديل، فيه من 30 ل 35 ثاني خفيف، يدير 140 الف. وفيها ال blanc مع الروج، وفيها ال noir مع ال gris. noir مع ال gris تاعو تلبس بنات ودراري. هذا يدير 140. كاين هذا ثاني Air Force، هذه مرة دخلنا في ثاني 30 35. ما جبتش les cavalières، les cavalières مازال شوي اختي. هذا فيه ال blanc، فيها noir، noir مع noir. هذا فيه من 30 ل 35 يدير 140. كاين ثاني هذا هاكا جاي يدير 140 الف. les Converse كاين اختي، دوك نعطيكم les modèles. فيه noir مع noir، فيه noir مع blanc مع ال gris مع noir. ربي يعاونك. الخيرة غافيه. وفيها noir مع ال gris يدير 140 الف. كاين هذا ثاني، احنا جبناه السمانه اللي فاتت، اللي جاو ما لقاوش منو جبناه منه تاع 100 الف. هذا يدير 100. شي مرة دخلوا فيه غير deux couleurs، noir مع ال rose و noir مع ال gris. noir الاول بشحال؟ راني كل واحد قلتو عطيت ال prix تاعو، والله ما عرفت فين. كاين هذا ثاني، هذه la couleur تلبس بنات ودراي، يدير 80 الف. هذا نايك، فيها ال bleu nuit وال noir، وكل blanc يتبدل نايك برك. هادو deux couleurs يتلبسو بنات برك، و les couleurs الاخرين يتلبسو بنات ودراي. ال bateau كاع فيها قد اطفال صغار، ها تاع اطفال صغار، ها les modèles لاني حطيتهم البارح اختي. وكاين تاع اليوم ثاني دوك نعطيكم. قلنا ثاني فيها ال grenat، هذا ب 80 الف. ها فيه من 30 ل 35. داخل ثاني باطوقه هذه تاع بنات صغار، ها فيها من 30 ل 35. les bottes نص لي جا ovale من قدام كاين، والله ما عرفت اختي. الله يبارك، سلعه روعه، ربي يحفظك. قلنا هذا فيه ال marron، فيه noir، فيه ال marron، يدير 150 الف، فيه من 30 ل 35. هذا النايك تاع دراي، او جاي glacé، مش فيلي، يدير 120 الف. هاكا جاي تاع rentrée، وفيه noir مع ال blanc. هاي noir مع ال blanc تاعو، هذا يدير 120. نوليو منه دخلتها، يا ربي يحنيني كريم. كاينه هذه مكاسه داخل جديدة، شغل صباط شغل مكاسه، هذه دير 100 الف، فيها noir. هذه فيها لبسه شبعه، noir، وفيها bleu nuit، وفيها couleur maquillage. الله يبارك، ديما معاكم روعه، ربي يحفظك اختي. فيها طابة noir خاطر خطرتين، وفيها ال gris، هذه دير 100 الف. ال Air Force اللي جاو ملقاوش زاد دخل في deux motifs، كاين هذا ال motif مقعور وكاين اللي مش مقعور. هذا يدير 150 الف، والصغير تاعو يدير 140. هذا هاو جاي لهنا مقعور، وهذا اللي ما فينا خدموه جاي طول، فيه noir وفيه ال blanc. عجبتني سلعتكم ما شاء الله، بصح بعيدة كيكدا، معليش كتب ربي وتزورونا ان شاء الله اختي. يا ربي. ثاني الاديداس هذا يدير 100 الف، فيه من 36 حتى 39. وين البلاصه؟ البلاصة.